l'enregistrement de la séance. Voilà. غادي تلاحظوا عندكم بدا l'enregistrement. C'est bon. Alors, نبداو بالتمرين الاول soit abaisser un triangle dans le plan, voilà. Et H le projeté orthogonal du point C sur la droite, AB, tel que AB est égal à 5, AC est égal à 2 racine 3 et BAC est égal à pi sur 6. D'accord. Sur l'awal, montrer que le produit scalaire AB, AC, AB scalaire AC est égal à 15, déduire la valeur de la distance à H, déterminer la valeur de la norme AB plus AC. Voilà. Je ne pense pas à de triangle, à de particularités, ou rectangle, etc. Non. Non. Voilà. Donc, nous avons un croquis. Alors, exercice 1. Voilà. Question. الانسان يصبر شي شويه ما بقاش قد ما فات داكوغ راه السنه تشرف على النهايه ديالها حنا قلنا لوبجيكتيف ديالنا ان شاء الله هو نحيدو عندنا نساليو البروغرام ديالنا دونك باش ناناليزيو شويه هذا البروبليم هذا ليكزامان ولا الدوفوار في 3 بارتي ولا لي 3 لوسون اللي درنا في الحصه الاخيره في هذا الاخر باردون لا بارتي جيومتري كاين البرودوي سكالير كاين لوموتيسي اللي هي لا ترانسفورماسيون جديده اللي عندكم هذا العام الجاي ان شاء الله غادي تقراو اون اوتر ترانسفورماسيون اللي هي لا روتاسيون وكاين لا جيومتري دون لاسباس بالعكس زعما انسان الا كان يعني دي لوسون دو ريفليكسيون داكوغ اللي كان عزيز عليه التحدي وعزيز عليه الرياضيات انسان ديال لا لوجيك ليسبري سيانتيفيك بيان ليسبري ماتيماتيك راه غادي يعجبو هاد الوغ نبداو ان شاء الله يلا شكون اللي خدم معايا التمرين الاول شكون اللي خدم التمرين الاول نحاول باش نخلي لكم نتوما الفرصه ندى وي ندى السلام عليكم بونسوار ندى بونجور مات بونجور بونسوار بونجور بونسوار جينا حنا في لا ليميت ماشي مشكل مقبولين بجوجهم لاباس عليك كي داير مع الكونفينمون ياك ما لاباس قنطي شويه ولا لا لا الحمد لله الحمد لله يلا اون كومونس كي جاك بعدا المسيح واخا خدمتي شي شويه فيه الدوفوار خدمت ليكزارسيس 1 وبديت في الثاني ما كملتش داكور دونك خدمتي ليكزارسيس يلا هذا ديالك انا نعتبرو ديالك هذا ليكزارسيس داكور واللي عنده شي ملاحظه ولا شي حاجه يخدم معنا يلا نبداو بسم الله مونطري كو ا بي سكالير ا سي est égal à 15 دونك شنو غنستعمل شنو هي لا ديفينيسيون اللي غنستعملو شحال من ديفينيسيون عندنا ديال البرودوي سكالير كومبيان 3 définitions بلا بروجيكسيون وبلا فورمول تريغونوميتريك وديك لا ريغل دو باراليلوغرام يلا هنا شنو نستعملو فيهم نخدمو بالكوسينوس بيان سور تريغونوميتريك exactement très bien donc غادي نقولوا on a donc AB scalaire AC est égal à combien يلا AB fois AC fois cos A داكور بغيتي تسمحي لي هاجر عندها شي حاجه ما تقولها هاجر دي دوش واقيلا عندها شي كيستيون ولا بالغلط صافي يلا كملوا الا كان عندك شي كيستيون ديرها في الكونفرساسيون يلا باردون ندى اسمحي لي على بنتي على فوالا دونك ا بي فوا ا سي ماشي مشكل بزاف فوا كوسينوس دو ا très très bien de A voilà donc il a donné l'application il y a numérique 5 fois 2 racine 3 très bien 5 fois 2 5 fois 2 racine de 3 fois cosinus ديال pi sur 6 très très bien voilà il y a 5 fois 2 racines de 3 le cos ديال pi sur 6 cos هي racine de 3 sur 1 sur 2 non c'est racine 3 sur 2 لا cosinus d'accord كوسينوس هانتي شوف نقول لك انا واحد القضيه نقول لك انا كيفاش عرفتها بلا كالكولاتريس نوريك انا عقلي كيفاش فكر هانتي
D'accord. انا ديما كنيماجيني لو سيركل في عقلي، وهذا الشيء اللي بغيتكم توصلوا ليه. ديما الا تحطات لك هاد لي فالور بلاتي بي سور 6، انا عاقل عليها بي سور 6 هي اللي كتكون قريبه للزيرو، هي هادي Ah, صافي. وبي سور 3 oui, دابا كاينين بي سور 6 بي سور 3 هي اللي قريبه للبي على جوج. oui. داكوغ مزيان. Hmm. انا بغيت الكوسينوس اش كندير؟ كنسقط على لاكس دي كوسينوس اللي هو منطبق، هو كاين في لاكس دي زابسيس. Oui. دابا الا سقطت عليه كنلاحظ بان هاد لا ديستونس كبيره شويه، كبيره على لا موتي. Hmm. Il y a دونك 3 pi sur 2. فوالا دونك لا كاين عندنا جوج لي بوسيبيليتي بالكوس سينوس. كاين اما ان دومي اما غاسين 3 سور 2. دونك بما انها ماشي ان دومي دونك غادي تكون غاسين 3 سور 2. عقلي عليها كوس بي. D'accord. دونك والكوس بي على 3 انت ملي غادي ندير غادي يجي في الوسط. دونك الكوس ديال بي على 3 هو اللي واحد على جوج. فوالا المهم هكا كنعقل عليها انايا. حاولوا تميموريزيو هكا مثلا في الدماغ ديالكم. بالولف بالولف. يلا كملوا. دونك صافي كومبيان غاسين 3 سور 2. Il y a 15. Très bien, on simplifie 2 مع 2, on a 3, bah, tu prends les 15. حسن. AB scalaire à C, exactement. Et alors, on termine. غنحسبوا la distance AH. AH, qui donne voilà, qui a déroulé. Le triangle, بلا relation métrique. les relations métriques, voilà, qui a deux triangles n'est pas rectangle. Les relations métriques, tu connais triangle rectangle, attention. Ah, Aïe, le blati. Les relations, donc les relations, العلاقات المترية كيكونوا في مثلث قائم الزاوية، ماشي أي مثلث. projeté de d'accord. واخا ندير واحد الشيما، ندير واحد الشيما باش يبان لينا مزيان ونشوفوا. ماشي فوالا. دونك هذا سي وهنا ا وهنا بي، وهنا غادي نبروجيتي اورتوغونالمون. اتونسيون مزيان شتي باش هادشي ما نبقاوش ما نغلطوش فيه. اذا عندنا فوالا هذا اش بغاو ما اش ياك. Oui. داكور. دونك واحد المساله راه نقدروا نستعملوا هذا البرودوي سكالير اللي حسبتيه قبيله ا بي ا سي. دابا حنا لقيناه داكور، لقينا هذا لو Mhm. برودوي سكالير. نقدروا نستعملوا شي ديفينيسيون اخرى اللي غتعطيني ا اش بحال قلتي نمشيو بالمقلوب. حنا نورمالمون كنستعملوا لا ديفينيسيون باش نلقاو لو برودوي سكالير. دابا حنا لقينا لو برودوي سكالير ونستعملوه. بغينا نستعملوه منين عندنا سي اش. هنا عندنا اش البروجيتي اورتوغونال. دونك qu'est-ce qu'on va faire pour le produit scalaire? Alors oui, alors qu'est-ce qu'on va faire? Il a بلاتي ها انت شوفها بنتي. اعطيني D'accord. لا ديفينيسيون ديال avec la projection ديال البرودوي سكالير ا بي ا سي. AB scalaire AC. اييه بلاتي بلا اش كنديروا الا بغينا نحسبوها بلا بروجيكسيون اورتوغونال. هذا البرودوي سكالير كنشدو، شوفي يا بنتي شوفي، كنشدو واحد من هاد لي فيكتور، واحد فيهم، Oui. وكنسقطوهم النقط ديال هاد الفيكتور تنسقطوهم عموديا اون لي بروجيت اورتوغونالمون sur le support de l'autre، يعني على الحامل ديال الاخر. هي AH و AB. Très bien, voilà. دابا هنا في نظرك شكون هو اللي convenable؟ on a deux choix, soit on projette A B sur Hmm. AC ou bien l'inverse. Alors شنو هو le choix convenable؟ La projection ديال AC la AB. Voilà, très très bien, voilà. Mais en fait le projeté de A c'est lui-même. Oui, و C و H. Très bien, voilà. Donc هنايا on va continuer, donc on va remplacer chaque point par son projeté. ولكن كلشي و لي بوان AH. لان سقطنا، لاحظي معايا سقطنا على لا ميم دروات. Oui. لو بروجيتي ديالها هو نفسه، بي البروجيتي ديالو هو نفسه، دونك بيبقى لينا هي سي. سي اون فا لو رومبلاسي بار سون بروجيتي اللي هو اش، دونك كيتعوض باش. ولكن خصنا نشوفوا واحد المساله ديال لو سين.
شكون اللي غيكون غيكون بوزيتيف حيتاش لو ميم سونس. تري بيان فوالا. هاد لي دو ملي كنسقطوهم كنشوفوا واش عندنا لو ميم سونس ا اش ا بي عندهم لو ميم سونس دونك سي بوزيتيف تري بيان. Voilà, وي donc à l'aide de la projection orthogonale, alors on a, voilà, et voilà, d'abord le produit scalaire, est-ce qu'on a le produit scalaire? Oui, on a déjà, هو كان voilà, on vient de le calculer. A, B, O, N, D, oui, donc بيبقى لنا H هو l'inconnu, وي et on peut le يعني calculer. Donc elle dit, هي ça va, اب سكالار اس سور اب بي. très bien. عرفتي هذا السين هذا ديال هاد لا فلاش شنو كيمعني هاد لا فلاش هادي؟ ايكيفالون. Très bien. Équivalent راه هو اول درس غتقراوه في البروميير اني باك ان شاء الله في شهر السود. وي دونك عقلوا عليه l'équivalence ça veut dire tu peux aller من هنا لهنا et tu peux revenir en arrière. هذا هو المعنى ديال وي l'équivalence. فاش كنتو في الاعدادي كديروا في البرهان كتبقاو تقولوا لدينا يعني عقلتي على ديك يعني وي راه نورمالمون تنقولوا اون في لو ريزونمون وكنبقاو غاديين ديزيكيفالونس ايكيفالون. هي انتم ديك الساعه مازال ما قريتوهمش كتخدموا بلي كونيكتور لوجيكا درتهم في الفرونسي جو بونس ياك وي لي كونيكتور puisque etc donc pour former un raisonnement etc. Alors وي donc وصلت. AH il y a AB scalaire AC sur AB tu es d'accord donc il a brûlé un AH. On divise وي AB sur on divise le produit scalaire. Yalla, ça va donner combien? Il y a 15 en haut. 1 sur 5 il y a 3. Très bien. Sur 5, il y a 3. Donc, il faut bien mettre dans la tête les relations métriques. ما كيتطبقوش دائما. تيكون le triangle rectangle. داكور. كون كان rectangle في C متفقين ولكن ماشي rectangle. Donc, on n'a pas le droit. Très bien. Voilà. Yalla, on continue. متر هاد لا كيسيون نعم. بطريقه عرفت لها ما خرجتش ليا. شنو عرفتي شنو هي الطريقه اللي درتي؟ دابا غنحسبوا لا فالور ابسولو ديال ا بي بلس ا سي داك وغنخدموا بديك لا ريلاسيون ديال 1 sur 2 لو تو ا بي بلس ا بي بلس ا سي لو تو او كاري موان لا نورم ديال ا بي موان لا نورم ديال ا سي très bien وناخذوا منها لا فالور ابسولو ديال ا بي بلس ا سي. très bien voilà voilà انت شوفي la première erreur اللي خصنا بعدا اولا il faut l'éviter s'il vous plaît هي وي la norme ديال la somme attention n'est pas égale à la norme à la somme des normes يعني وي voilà ما عندنا في لا ريلاسيون عندنا ا بي بلس ا سي لا نورم ديال ا بي بلس ا سي لو تو او كاري فوالا ناخذوا فوالا هي نذكر بهذه لان هذا خطا شائع كيديروا التلاميذ. الوغ شكون هي اللي صحيحه؟ اللي صحيحه هي هذه لا نورم دو U plus V est inférieure ou égale من la somme des normes. هذه كتسمى l'inégalité triangulaire. هذه تتسمى المتفاوته المثلثيه. ما عليناش. شوف يا بنتي نقول لك واحد القضيه. انا واحد المساله اللي تنحبدها بزاف. حاولوا ايفيتيو الحفاظه صافي ايفيتيو الحفاظه دوك حنا نورمالمون ملي غيكون عندنا بحال هذا نرفعوا لو كاري كي قلتي واحد الجمله زوينه دابا قلتي يا استاذ نرفعوا كاري ياك الوغ بلاتي سي هذا السي الوغ الا خدينا هاد لا نورم بلاتي لا نورم ديال لا سوم ورفعنا او كاري شنو غادي نلقاو؟ il y a u au carré plus 2 ايدونتيتي u ريماركابل scalaire v. حسن متطابقه هامه هي لا نورم دو u au carré plus 2 u scalaire v plus quoi? Plus la norme de v au carré. Oui. راه هادي راه عندكم خاصيه في الدرس عقلوا عليها الله يرضي عليكم صافي. D'accord. Oui. فوالا اذا غنطبق هذا الشيء لذاك بالنسبه ل في عندنا هي ا بي و في هي ا سي. فوالا دونك خليها ماشي مشكل. ياك دونك الا درنا لا نورم ديال ا بي بلس ا سي لو تو او كاري بتعطينا هي لا نورم دو ا بي او كاري
plus 2. de AB scalaire AC plus AC au carré. Très bien. Plus A. Alors, نقدروا نقولوا AC au carré ولا la norme au carré ماشي مشكل. بحال بحال. ملي كيكون عندنا la norme au carré هي le vecteur au carré. شنو هو le vecteur au carré؟ هو U scalaire lui-même. فوالا هادشي مزيان باش نذكروا به. راه هذا الدرس هذا راه عندكم التتمه ديالو هو اطول درس العام الجاي في الدور الاول. البرودوي سكالير كيكون هو منه للاخر تتساليو به الدور الاولى، ولكن كديروا ليتود اناليتيك يعني كنوليو نخدموا بالاحداثيات، ولكن مزيان خصنا نكونوا طالعين حنا فاهمينهم مزيان. صافي يلا دونك نعوضوا. ça va être égal à combien؟ AB au carré donc هي 5 au carré هي 25 plus 2 fois 15 هي 30 حسن جدا plus AC au carré. AC au carré, c'est 3 fois 4. Il y a 12. Alors, ça fait combien? Je cherche ma calculette. Donc, plus 30, plus 12. Voilà. C'est 67. Vérifiez avec moi, s'il vous plaît. Il y a dit. Très bien. إذا شحال كتساوي AB plus AC, la norme ديالها؟ Il y a racine 67. Très bien. Voilà. La norme est positive. Oui. Voilà. بلاتي هذا الجواب هذا مقبول بالنسبه الى كان سيونس اكس، ولكن الا كان سيونس مات ما كاملش. خصنا نقول كار لا نورم دو ا بي بلس ا سي لا نورم est quoi est super voilà est supérieur à 0 est positif لان هذا اتونسيون اكس كاري ايكال 4. اخطر حاجه هي اللي عندك الكاري وبيتحيدوا. ملي كيتحيد الكاري كيكون عندك جوج الحلول، اما الحل الموجب ou bien الحل السالب. دونك فهمتوا علاش هنا هاد لا جوستيفيكاسيون. دونك انا جي شوازي لا سوليسيون بوزيتيف لان دابا الا كانت هنا 67 غتكون عندنا ناقص جذر 67 بيان جذر 67. انا خديت لا بوزيتيف علاش جي écarté l'autre solution. J'ai écarté l'autre solution. Très très bien, voilà. إذا حنا لقينا لا somme ديال هاد لي دو ونشوفوا السؤال الموالي. En utilisant le théorème d'Al-Kashi, montrer que BC est égal à racine de 7. جاز عليك الكاشي. راه ذاك النهار واحد التمرين ياك انا دا عقلتي على ذاك التمرين، واحد ما فيه شي 3 المرات طبقنا فيه الكاشي بي سي او كاري بي سي. مزيان باش الانسان فوالا تري بيان. دونك غنديرو دوزيامون. يلا الوغ اون ابليكون. شوف الكاشي بحال بيتاغور باش تطبقوها خصك تقول لو تريونغل فين خدام. صافي هي بالزوينه لو تريونغل يكون كيما بغا يكون. إذا غنقولوا en appliquant le théorème. L'abréviation ديال théorème هي TH. درتو لي زابريفياسيون en français ياك؟ المختصر. شحال هادي وي. المهم حنا معروفه هاد TH théorème ديال الكاشي dans le triangle je pense ABC ياك ولا غنخدموا عليه. وي يلا دونك شنو اش بغاو هما بغاو بي سي. دونك هي اللي غنبداو بها. يلا بي سي او كاري كتساوي ا بي او كاري بلس ا سي موان 2 ا بي فوا ا سي فوا لو كوسينوس ديال ا. تري بيان. الوغ بلاتي اسمحي لي هاد التتمه هادي دونك كاينه واحد دو هنا. دابا هنا جي لو شوا او بيان تو لو شوا soit tu développes هنا راه غيكون عندك برودوي سكالير soit tu développes الى ما فوالا الى ديجا حسبناه با لا بين باش نديفلوبيو. دونك نديرو ديريكتومون نقولوا ا بي سكالير ا سي. داكوغ فهمتيني لان الا درنا كوسينوس بحال نعاودوا الخدمه من جديد. يلا ça va donc être égal 5 au carré c'est 25 وهذه c'est 12 moins 2 c'est moins 30. C'est ça 25 il y a 7. 7. Donc BC est égal racine de 7. Très bien, voilà.
La fameuse justification car BC est une distance, حقيقة. Oui. Car BC est positif. Voilà. Très bien. راه غادي مزيان راه غادي déterminer la valeur de sinus ABC et de sinus ACB. Sinus ABC. غنخدموا بلا لوا دي سينوس. La loi des sinus. واخا في ABC. Donc حنا بينا السينوس ديال هاد لونغل هذا. La loi des sinus. لان هما عطاوهم ليا بالترتيب. دونك سينوس نبداو بالسينوس ABC هي الاولى. D'accord. Donc, qu'est-ce qu'on va utiliser? Donc, un CH. نخدموا بلا لوا دي سينوس. اييه نقدروا نخدموا بلا لوا دي سينوس اكزاكتومون. حيت عندنا هاد لونغل ا هي بي سور 6 وعندنا toutes les mesures. عندنا هذه هي 3 racines de 2 ولا ما je sais pas si je suis fou. 2 racines 3 c'est l'inverse. C'est 2 racines 3. عندنا la mesure وعندنا la mesure ديال هذا هي 5. Voilà. On vient de calculer BC. Donc, il nous reste... Et donc, on peut utiliser exactement. Et alors, d'après la loi des sinus... Sinus dial A sur BC est égal à sinus dial B sur AC. Très bien. Et sinus B est égal à sinus A fois AC sur BC. Voilà. La loi des sinus. عاودي عافاك اش قلتي لي dans le triangle. Sinus dial A est égal sur BC est égal à sinus B sur AC. Très bien. السينوس ديال الزاويه كيساوي مقسوم على داك الضلع اللي مقابل معها كيساوي السينوس ديال بي سور AC. ياك فوالا بي اللي مقابل معها هو AC. تري بيان. نورمالمون حنا راه ممكن نكملوا راه كاينه اون تخوازيام ولكن حنا نكتفيو بهادي. داكور. هنا غنخدموا بداك القضيه ديال الرابع علاش؟ لان تيبقى لك الرابع المتناسب تيبقى لك هي واحد في هذوك الثلاثه اللي في هذوك الربعه اللي مجهول. دونك يلا نعوضوا. سينوس بي تيغال سينوس ديال ا فوا AC sur BC. très bien. Sinus B il y a AC fois sinus de A le tout sur BC. دابا بغيت انا هذا بغيت هذا لو نومبر هذا البسط هذا اش كندير؟ هذا AC كنجيبوه هنا كنضربوه في البسط ديال هذا الفوق. هذه هي لا ميثود. هادشي كنتو كتخدموا به في التناسبيه اللي عقلتو في الاعدادي. وي يلا ماتون بقى لينا هي فقط التطبيق العددي. AC 1 sur 2 racines. 2 racines 3 fois 1 sur 2 sur racine de 7. Très très bien. Sur racine de 7. Il va prendre la racine 3 sur racine de 7. Il y a racine 21 sur 7 لحيدنا الجبر. il a bien ضروري. Donc racine de 21 sur 7. Voilà, نطلبوا لي la valeur exacte. كنا في الفيزيك غايقول لكم اعطوني une valeur approchée avec 2 ماشي مشكل. ديك الساعه يحن الله ديك الساعه كي تنقولوا حنايا بالنسبه للماط المهم حنا كنلقاو لهم لا فالور اكزاكت هما كيخدموا بون فالور ابروشي تضطروا انهم يخدموا بها مزيان. سي تري بيان. الوغ كومون سا مارش الفيزيك سافا شويه غاديين في الفيزيك ولا وقفتوا فيه؟ غاديين مزيان. باقي خدامين مع الاستاذ؟ وي باقي. سي العلالي ياك هو اللي عندكم؟ تبارك الله. هذا ظريف ذاك الاستاذ الله يعمر هدر. كاع الاساتذه كلهم زعما الصراحه دايرين هذه شهاده لله. Alors on continue donc sinus ACB. Sinus ACB بقات لنا sinus ACB اش نديروا لها؟ نفس الطريقه sinus A sur B est égal sinus C sur AB. حسن جدا. Alors de même غادي نكتبوا هنا de même sinus A sur BC sinus A sur BC est égal à sinus C sur AB. حسن جدا. Donc ceci équivalent à dire que sinus de C
Il y a A, est égal B. à B fois sin A Très, très bien. Voilà. Sur sur BC. BC. Voilà. Et finalement, يلا التطبيق العددي ديالنا Il y a 5 fois 1 sur 2 sur racine de 7. 5 fois 1 sur 2 sur racine de 7. Sur racine de 7. Il y a 5 sur 2 racine. Je fais le calcul mental. Il y a 5 sur racine de 7 sur Yes. 14. Voilà, je te laisse le soin باش تحسبي هذه. Il y a 5 racine 3 sur 14. Racine 3, racine de 7. Ah, دابا نعاود نحسبها في 7. واخا مش دابا بلاتي سينوس دو A. A هي بي sur 6. Ah, Donc sinus il y a du cas c'est racine 7. 5 racine de 7. 5 racine de 7 sur 14. Voilà, Oui. très bien. Voilà. Je vais ajouter donc quelques pages. On a dit la page تقادت. شوفوا هي بقيت هي دي لا لوفي لا مان بقي معايا ندى بنتي نديروا واحد شي بتيت بوز. السلام عليكم. Bonsoir, maître. بونسوار غيبه. صافا اونفا خدم لك ولا شنو كان المشكل؟ لا عرفتي علاش حيت لو 30 ماي لو 30 ماي دار راه صيفطوا لي قال لك كان شي ميزاجور. داكشي ما بغاش حتى انا خدمته دابا من بورطابل اخر. داكور. لا راه دار الميزاجور دابا سورتو مع هاد الكونفينمون هاد الزوم هذا راه الى بيان مارشي. خدم لهم راه خدام بزاف هما اللي خدامين به لي زيتازوني في لوروب. خدم لهم بزاف وبداو تيديروا ليه الاصلاحات والى اخره. يلا ميرسي بوكو نرجعوا لندى. يلا ميرسي. Oui, Nada. Oui, ça. On était donc dans quelle question? Dans la question 4. La question 4. Oui. Soit I le milieu du segment BC, déterminer la valeur de la distance AI. Maintenant, nous le théorème de la médiane. Très très bien, bravo. Donc, I c'est le milieu. Voilà, je complète. نكمل دائما là. Oui. C'est bon. Par contre, le théorème de la médiane s'applique toujours dans tous les triangles. D'accord. D'accord. Il y a là donc l'énoncé dialogue arfia, donc la relation. Alors, tu peux le donner directement. Il y a AC au carré plus AB au carré. Très bien. Donc, à 4, c'est égal. D'après le théorème de la médiane dans le triangle ABC. Yalla, vas-y. AB carré, yak. شنو عندك تما؟ AC carré plus AB carré est égal 2AI au carré plus 1 sur 2 BC au carré. Est égal à 2AI au carré plus 1 sur 2 BC au carré. BC au carré. Oui. Oui. ولكن بلاتي دابا داك لو اي اسمحي لي نسولك هذاك لو اي اللي دايرينو هما سي لو ميليو دو بي سي سي لو ميليو دو بي سي دونك انا بلاتي جي تور ايسي عندي غلط انا اي في لو ميليو دو بي سي اكزاكتومون هادشي علاش انا كنت كنتسائل لان نورمالمون هاد لو اي اللي خديت انا هنايا لو ميليو ديال اب بي فوالا غادي تكون سي ا او كاري بلس سي بي او كاري فهمتي دونك جو في ليفاسي باش مي فوالا باش ما يخلق ليش مشكل. C'est bon. Et je vais l'appliquer. Ça fait. Bien. Donc, Ada, c'est le point. Très bien. Très bien, madame. Bien. AB au carré plus AC au carré est égal à est égal à 2AI au carré. La médiane est AI au carré. Donc ceci équivalent. احنا بغينا AI. Oui. إذا يلا اعطيني directement comment on va faire pour AI. Donc à quoi est égal AI au carré? ما تعوض كل وحده ماشي
عاود كل وحده تحسبت اي ماشي من الاول خرجتها Ah, ممكن. Oui, tu as le droit. Il n'y a pas de problème. يلا نعوضوا ماشي مشكل. 25 plus 12 égale 2 AI au carré plus 7 sur 2, c'est ça? plus 7 sur 2. Oui. Oui, يلا. Donc ça va être combien donc ici? Il y a 2a au carré est égal 67 sur 2. شحال لقيتي 67 sur 2. Sur 2. Voilà, tu es sûr باش ما نطيحوش في مشكل. يلا لقيتي Non. 25 plus 12. انا je vérifie. D'accord. ديما كيبقى داك لو دوت كارتésien. Voilà. Maintenant, je suis d'accord. Voilà. Donc, tout cas fait un AI au carré est équivalent à AI carré. Il y a 67 sur 4. Voilà. D'où, finalement, AI. Est égal racine de 67 sur 2. Très, très bien. Car AI est une distance. Très bien. Car AI est une distance qui est positive. Donc, on a pris la valeur positive, la solution positive. Très, très bien. احنا حسبنا la médiane. Oui. Bien. يلا finalement قال لك واحد السؤال ونكملوا. Oui. E, un point du plan tel que CE est égal 2. CE est égal 2AB plus XAC. Déterminer la valeur du nombre X pour que CE soit perpendiculaire à B. دابا حنا فين خدامين في لو بلان دونك نقدر نهضر على لا بيربونديكولاريتي لانهم بزز منهم غيكونوا متقاطعين ماشي بحال في الاسباس. في الاسباس سي ميو نقولوا اورتوغونو اورتوغوناليتي نهضروا هنا نقدروا نقولوا بجوج فوالا نقدروا نقولوا اورتوغونال ولكن باش يكون ادق غادي نقولوا بيربونديكولار. يلا كومون اون فا بروفي نترجموا هذا افيك لو برودوي سكالار. وي عندنا سي بيربونديكولار افيك ا بي يعني سي سكالار ا بي تيغال ا زيرو وفي ديك العلاقه اللي عطاوني ضربت في الطرفين بجوج ضربت في ا بي. بلاتي نبدا اش قلتي دابا اون سي او اي بيربونديكولار على ا بي دونك المعنى هذا سي سكالار ا بي تيغال ا زيرو. Très très bien. CE scalaire AB, le produit scalaire, c'est 0, c'est nul. يعني بلاتي يعني ديك ليغور كوميز باش يكون داك الزاويه بيناتهم قائمه ولا داك لو تريونغل ريكتونغل ليغور اي نول. سا فو دير راهما متعامدين جايين مع بعضياتهم متعامدين. كون كان هذا البرودوي سكالير ماشي هو زيرو يعني غيكونوا مفوتين كي كنقولوا حنا بالدارجه مفوتين واحد شويه صافي. هذا هو المعنى ديال لو برودوي سكالير. يلا اون كونتيني وعوضتي بهذا السي او. نون باقي ديك العلاقه اللي عطاونا سي او تيغال 2 ا بي بلس اكس ا سي ضربت في الطرفين بجوج في ا بي. Très bien, voilà, ça revient au même. راه بحال شتي الا شديتي هاد السي او هادي الا عوضتيها هنايا راه بحال ضربتي في الطرفين. فوالا داكور غادي نقولوا دونك ايكيفالون بلاتي نقولوا اور يعني من جهه اخرى سي او غنمشي مع ليدي ديالك سي او كتساوي 2 ا بي بلس اكس اكس ا سي ceci équivalent à dire que CE ا بي سكالار سي او. لا في الحقيقه ليكيفالونس شويه فوالا كاين مشكل في ليكيفالونس لان ملي غنديرو برودوي سكالير كاين مشكل في لو روتور en arrière. Donc là, on va se contenter juste de ce qu'on appelle une implication. Une implication, il y a le sens. Je n'ai les implications. Il y a, on a donc si alors هادو لي كونيكتور لوجيك اللي كيرمزوا للامبليكاسيون بما ان فان بما يعني كيكون عندك واحد الانطلاقه وكنرمزوا لها بهذا السهم هاد الجوج هادو كاملين كنرمزوا لهم بهاد لا فلاش داكور. اتونسيون هاد الرموز هاد لي فلاش اون نا با لو دروا باش نديروا مثلا فلاش بحال هكا ولا راه في المات هاد لا فلاش ماشي هي هاد لا فلاش وماشي هي هاد لا فلاش كاين هادو عندهم 3 سونس صافي. هادي طوندغ لو فيرب طوندغ هادي سا فو دير ان اكس كيقترب من واحد القيمه. هادي ملي كتكون لا فونكسيون اون اسوسي اكس اسوسي لاي وهادي امبليك داكوغ. دونك في المات ولا في لي سيونس
اي ترميز عنده دلالات. يلا وي اسمحي لي على دائما كنوقف باش ندير معكم شويه تذكير، حنا باش ما يكونش داك الشيء عمودي كي تنقولوا حنايا ويكون الملل الى اخره، تنحاولوا ننوعوا شي شويه. يلا اسمحي لي كمل يا بنتي. شنو قلتي لي؟ غنضربوا الطرفين في ا بي ياك؟ وي اذا بتعطينا هنايا جوج ا بي AB او carré كاري بلس plus اكس. XAB scalaire AC. تري بيان. والبرودوي سكالاري كوميتاتيف ياك؟ تبادلي. دونك نقدر نسبق ا بي عاد ا سي ولا بحال بحال. دونك قلنا لو دروا. Oui. دونك شنو نقولوا؟ دونك Euh, CE scalaire AB égale à 0 تكافئ أن 0 est égal لا السوم إيكال 0 ياك؟ à جوج AB أس 2. هنا راه إلا درتيه فيكتور ولا ما درتيهش راه صحيح بحال بحال. بلس إكس AB scalaire AC est égal à 0. oui. يعني 50 plus 15x est égal à 0. فوالا هنا 2x 25 fois 2 هي 50 plus بلس 15x. بلس 15 إكس إيكال 0. بتلقاو معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد، راه الحل ديالها يعني x est égal moins 10 sur 3. oui. Voilà. Donc, équivalent à dire que x est égal moins 10 sur 3. Moins 50 sur 15. Très bien. Oui. Voilà. Bravo. Alors, donc finalement, Angulo, voilà, déterminé pour x pour que. Voilà. Donc là, on a la réponse. La conclusion finale. X ou moins 10 sur 3. Très très bien. نقدروا نقولوا بحال هكا، نقولوا x égale moins 10 sur 3 implique que CE est perpendiculaire à AB. هذه هي conclusion. La conclusion كندير لها بحال هكا CC. فوالا شكرا ندى. ما عندي ما نتسالك يا بنتي. برافو عليك. برافو. كان هذاك التريونغل ريكتونغل ولكن مزيان تبارك الله، راه شاده. ما عندي ما نتسالك. تري بيان. عمرتوا التوجيه ولا مازال؟ في السيت لا باقي آخر مرة دخلنا المسار لقينا باقي ما زادوش فيه التوجيه. ياك وما مصدعين الدنيا. ما عرفتي متى داروا البدايه، شي لو 2 جوان واقيلا قال لك بيبداو والله ما عرفت، ولا ما عرفت لو 6. لكن آخر مرة دخلنا في ماي ما كان والو. كونوا ديما على اتصال مع الاداره الله يرضي عليك. صافي. استنى. دابا لانه هما النيابه باش يتريتيو طلبات التوجيه ضروري خص يتعمر من السيت. داكور. يلا شكرا ندى. ميرسي بوكو. ميرسي ربي يخليك. يلا نشوفوا كيلكان دوطخ بالنسبه للتمرين الثاني. خدموا على لوموتيسي. يلا كيلكان. انس باروكي. السلام عليكم. كي داير ولدي؟ لاباس؟ وعليكم السلام. بخير الحمد لله كل شيء بخير. الحمد لله. كي خدمتي هذا ليكزامان كي جاك؟ مزيان؟ مزيان اصاحبي. صح؟ ما لقيتي فيه زعما شي ديفيكولتي في شي سؤال في شي حاجه بحال الهندسه؟ شي اسئله ما فهمتهمش مزيان. واحد السؤال اللي ما فهمتوش مزيان كاين في التمرين الاخر، ولكن ساهلي طريقه ديال البرهان ما عرفتش ليها. داكا ماشي مشكل. تنوصلوا ليه وديك الساعه نحاولوا نشرحوه بشي طريقه اللي مبسطه ويكون صافي، تكون سلسه. يلا تخدم معايا ليكزارسيس 2 ان شاء الله. توكل على الله. يلا بسم الله. دونك فوالا اكزارسيس 2. هذا مكتب لكم تخدموا. هذا هو الدوفوار اللي كنت موجد لكم في القسم. هذا هو الدوفوار. شتي بالتنقيط بكلشي. ولكن سي با مزيان الحمد لله. شوف مزيان الامور. حنا بالنسبه للمط راه ما كاين حتى شي تغيير. الوغ سوا ا بي سي ان تريونغل دو لو بلان هي مزيان. دي اي او دو plan tel que AD est égal et AE est égal. Soit H l'homotétie qui transforme C en E et B en D. D'accord. Montrez que A est le centre de l'homotétie H. Et
Alors, comment on va montrer هاد القضية On a dit que la relation مثلا ناخذ وحده AE est égal à 3 sur 4 AC Mhm. et H est l'homothétie qui transforme C en E. نعم. Donc بين A et le centre حيت هو le point اللي كيتعاود la relation. Voilà. D'accord. لأن هذا السؤال أنا فيه صراحة جاني أنا بيزار لأن فيه ان بوان وفيه دابا هاد زعما يكون زعما ساهل لهاد الدرجة أنا بان ليا واقيلا غادي خص واحد شوي. هاد لو سونتر هذا شنو هي لانفورماسيون اللي كنعرفوا حنا لو سونتر لأن ملي لو سونتر دو لوموتيسي كيكون هو لو تيكون هو لو بوين انفاريون سي لونيك بوين انفاريون. وي ياك دونك بحال حنا بينو بان هذا اش لوموتيسي اللي كي ترانسفورم سي اون او اي بي اون دي. في الحقيقه انا ما كاين ما تبين لان نورمالمون مقادينا وي سي tu as raison. انا زعما بغيت نحاول نبين بان هاد لو بوين هذا يكون هو l'unique ou le seul point invariant de H par H. يعني l'image de A par H هي lui-même. اتفقنا؟ ولكن نشوفوا واش بطاطسينا. فوالا غادي نسيبوزيو حنايا مثلا غادي نقولوا سوا اوميغا داكور. نشوف ندير واحد الريزونمون يكون شويه ريغورو. لا ريغور هاد الكلمه هادي اللي هي لا باز ديال المات هاد لا ريغور الناس ديال سيونس مات ما يبقاو ديما كيسمعوها. شنو هي لا ريغور؟ لا ريغور شي حاجه اللي كتكون لا ريغور شي حاجه اللي فوق من او لا تقدر تكون معاكسه من لانتويسيون. دابا انت الجواب اللي جاوبتيني في الاول سي اون ريبونس اللي هي انتويتيف. انتويتيف لانتويسيون هي شي حاجه اللي كتكون باينه وما كتحتاجش البرهان. اتفقنا؟ مثلا نعطيك اكزومبل. مثلا كاين واحد التيوريم في الباك كتقراو في الباك مبني على لانتويسيون اللي هو لو تسمى لو تي في اي لو تيوريم دي فالور انترميديير. هاد لو تيوريم دي فالور انترميديير تتقلبوا عليه ولا تسمى لو تيوريم دو بولزانو ولكن هما في الباك حنا في المقرر تسمى لو تي في اي معروف. اش كيقول هذا il sert à résoudre n'importe quelle équation f de x égale à 0 كما بتكون. هاد التيوريم كيليق لينا اننا نحلوا اي معادله كما كانت من غير حنا كنعرفوا دابا نحلوا غير المعادله من الدرجه الاولى من الدرجه الثانيه او لا بعض المعادلات البساط. ولكن مثلا عندنا بحال هكا غا سين اكس كاري بلس 1 موان سينوس اكس ايغال 0 مثلا. بينا نشوفوا هاد ليكواسيون واش بعدا عندها اون سوليسيون ولا لا. ومن الا كانت عندها اون سوليسيون ديك الساعه يحل الله راه كاين لي ميثود باش نابروشي لي سوليسيون. الوغ شنو تيقول هذا لو تيوريم؟ تيقول لك اودي الا كانت هاد لا فونكسيون اف الا كانت سكون دونك في التراسي ديالها الا كانت كونتينيو في التراسي سا فو دير ما كتقطعش عندها واحد اون سيغتان كونتينيتي. الوغ اون ترافاي سور ان انترفال الا كانت كونتينيو و ستريكتومون مونوتون. ما معنى ستريكتومون مونوتون؟ اما تكون طالعه اما تكون هابطه ولا ديكروسون. ستريكتومون يعني كتحافظ على مونوتوني وحده في هذا الانترفال. والشرط الثالث الوغ هنا قلت لكم لا كونتينيتي لا ستريكت مونوتوني. والشرط الثالث ان لي زيماج ديال ا و بي يكون عندهم لو سين دو سين ديفيرون. مثلا اما ا يكون لو سين ليماج ديالها يكون بوزيتيف والاخرى نيجاتيف ولا العكس. عرفتي علاش؟ باش تطلع اما تنطلق من هنا وتوصل لهنا ولا تنطلق من هنا وتهبط. الوغ لو تي في اي تيقول لي الا كانوا هاد الشروط بثلاثه محققين الوغ سيغمون 100% غادي دوز من تقطع لاكس دي زابسيس. وشحال من مره غتقطعوا اون سول فوا. دونك سا فو دير بان هاد ليكواسيون ادمي اون يونيك سوليسيون. يونيك سوليسيون يعني راه كاينه لونيسيتي دو سوليسيون. ولا تيوريم راه شوف دابا هي الانتويسيون الحدس ديالنا ولا الملاحظه ديالنا مكنتنا اننا خرجت لنا واحد ليدي اللي عظيمه. وبيان سور راه بيان بازي في لي بروبليم فيزيك مثلا
المسارات ديال الاجسام الى اخره. ملي كيكون في الاخر ديما الفيزيسيان في ليتود ديال دي فينومين كيطيح في دي زيكواسيون بحال هكا، مثلا دي زيكواسيون في الالكتريسيتي ولا في الميكانيك ولا هذا، راه كيطيح فيهم كيلوحهم الماتيماتيسيان تيقول ليه لقى لي واش كاين سوليوشن ولا ما كايناش. داكوغ. دونك المهم هادشي بين قوسين، واسمحوا لي الا طولت عليكم في الهضره. دونك مزيان باش تكون دائما نستافدوا، نخرجوا من ذاك النطاق ديال لوردينير، ce que j'appelle l'ordinaire. L'enseignement ordinaire هو l'enseignement اللي كاين في الكتوبه. الا الاستاذ ما عطاكش واحد الفرق مع داك الشيء اللي كاين في الكتوبه، راه الاستاذ تيبقى تولي تلميذ مجتهد فقط، انه تولي هو سبق المعرفه. فوالا. دونك هذا الشيء الفوتو اسمح لي نرجع نديروا واحد الريبونس اللي هي شويه تكون ريغوروز. مثلا ناخذوا حنا هذاك لو سونتر ونبينوه هو انيت، نبينوه اكزاكتومون هو راه هي بتجي سامبل سهله. نقولوا مثلا 3 اوميغا le centre de H, le centre de l'homothétie H. Pardon, le centre de l'homothétie H. Voilà. Donc, ceci, oh là, ça veut dire quoi? Ça veut dire, alors, puisque H transforme C en E et B en D, نقدروا ناخذوا وحده فيهم مثلا C en E. Oméga E est égal à K. Voilà. Oméga C. Très bien. Est égal à K. Voilà. Est égal à K. Oméga. Oméga combien? C. C. Voilà. Et l'autre. دابا شتي الاشكال اللي عندنا راه هو ما يمكنش تحكم ان دابا من هذه ليغاليتي راه هذاك هو اش فريمون راه اش، لان انت ما عرفتيش انت هذا اش واش لو رابور ديالو هو 3 على 4 3 sur 4 حتى ليكزارسيس او حتى لا كيسيون سويفونت. فهمتي؟ دونك لا، دونك هذه ما كافياش، لان تقدر تكون نوموتيسي اخرى. المهم ما عليناش. دونك اوميغا الاخرى شنو قلنا؟ اوميغا دي تيغال كا est égal à K oméga B. Oméga B. Voilà. Alors, l'idée هي اش؟ حنا ضروري هذيك خصها تدخل. لاحظ معايا راه ماشي سهل هاد لا كيسيون، راه فيها ان بوان، راه ماشي دونك ماشي ايفيدونت. دابا انت في الاول خدمتي بلانتويسيون، فهمتي اش قلت لك بلانتويسيون؟ يعني انت شفتي العلاقات بانت لك بان راه كتعاود هنا وكتعاود هنا وكتعاود. فوالا مزيان. انت تي كونجيكتوري لا ريبونس، يعني جاي من الحدس. كونجيكتوري لا ريبونس، ولكن يفو بروفي. يلا ندخلوا حنايا داك هنايا نشوفوا اش بيعطينا. On va entrer la relation de Charles. يلا. Ceci équivalent à dire oméga A plus AE. Est-ce que c'est oui K facteur oméga A plus AC. Et oméga A plus AD est égal à K facteur oméga A plus AB. هذه إلا فرقناها بتعطينا K oméga A plus K AC. D'accord. وهذه كذلك إلا فرقنا بتعطينا K oméga A plus KAB. Donc, ceci équivalent à dire هذا oméga A غادي نجيبوها لهنايا اللي عند هذا oméga A، غتبقى لنا 1 moins K oméga A est égal KAC moins AE. Oui. Alors, ولكن راه عندنا علاقات بين AC وبين AE. AE اللي هي شحال؟ AE هي 3 sur 4 AC. Donc هذه كتعطينا هي KAC moins 3 sur 4 AC. Et finalement K moins 3 sur 4 fois AC.
D'accord. De même, donc c'est bon. بلاتي غادي نبسط هاد الكتابات ولا هاد النتائج اللي وصلت لهم هنايا. حنا لوبجيكتيف دابا باش نعرف انا فين خدام نتوضرو هو ان هاد اوميغا بغيت نبينو انا هو واش فهمتي؟ هاد اوميغا بغيت نبينو انا هو الوغ بلاتي دونك سي بون دونك بلاتي 1 موان ك اوميغا 1 لقيناها كتساوي ك موان 3 sur 4 AC. Et aussi غادي نلقاو في الثانيه هذه غادي نلقاو 1 moins k oméga A est égal combien? Est égal k moins 3 sur 4 AD. Alors, qu'est-ce que je peux déduire de les deux, à ton avis? Qu'est-ce que je peux déduire de les deux? Oui. On a 1 moins k oméga A qui k moins 3 sur 4 AC. Voilà. Donc هنايا بلاتي هنا غادي نخدموا على حسب لي كا داكور نخدموا بلابسورد. Alors, il est supposé بلاتي supposons هذاك supposons que k est égal que 3 sur 4. نفترضوا بان k تساوي 3 sur 4 داكور. Alors, هاد لي دو ممبر هادو بجوجهم غادي يساوي لنا لو فيكتور نول. alors غادي يعطينا 1 moins k fois oméga a غادي نقولوا هنا دونك alors هذا غيساوي لو فيكتور نول. دونك هادشي كيكافئ بان k كتساوي اما واحد او بيان اوميغا a كتساوي لو فيكتور نول. وبما اننا افترضنا بان k تساوي 3 sur 4 alors غادي impossible. دونك يبقى لنا فقط اوميغا a كتساوي لو فيكتور نول دونك تكافئ يعني اوميغا كتساوي ا. فوالا. دابا نشوفوا الحاله الثانيه لان راه قلنا لا ديسجونكسيون دي كا. دابا سوبوزون ونشوفوا هذا لو كا هذا واش غادي يكون فعلا محقق. سوبوزون بان كا اي ديفيرون دو 3 sur 4. الوغ الا كان كا ديفيرون دو 3 sur 4 من هاد لي دو اش كنستنتج؟ راه هادي كيساوي راه هذا سي لو ميم فيكتور الفوق والتحت سي لو ميم فيكتور. دونك كنستنتجوا بان k moins 3 sur 4 AC كتساوي k moins 3 sur 4 AD. لان بجوجهم كيساويو ليا لو ميم فيكتور. alors بما ان k est différent de 3 sur 4 je peux simplifier غادي نقدر نبسط. دونك بيبقى ليا لو فيكتور AC كيساوي لو فيكتور AD. ما معنى لو فيكتور AC كيساوي لو فيكتور AD؟ معنيته ان النقطتين C و D منطبقتين. واش هذا ممكن؟ هل ممكن ان النقطه C مع D تكون منطبقتين في التمرين؟ لا هنا A B C ان تريونغل. اييه اش غيوقع الا كانوا C و D منطبقتين؟ الوغ بلاتي اون فا تراسي هذا لو تريونغل. عندنا ABC ان تريونغل مزيان. دونك عندنا AD كتساوي 3 على 4 AB. دونك غادي نقسم هذا على 4 دونك D بتجي هنا و AE غادي تكون هي 3 على 4 AC. قلنا D كتساوي C. واش D ممكن تساوي C؟ لا ما يمكنش تساوي C. يمكنش تكون منطبقه مع C لان الا كانت منطبقه مع C D من C غادي يكون عندنا هي قطعه واحده فيها A D C وهنا غيكون بي نقطه بي. شتي كي بيكون هذا بيكون قطعه
دونك سي امبوسيبل باش يكون سي منطبق مع الدي. باينه ها فين جات السي وديرك il se situe sur le segment AB. Donc c'est évident بانهم راه غيكونوا دونك هنايا غادي نكتبوا هنايا impossible. كي قلتي الجواب ديالك exactement car ABC est un triangle. Voilà. Donc qu'est-ce qu'on constate finalement? Donc conclusion. في la démonstration اللي درت انا هنايا راه ماشي هذه سي لونيك ديمونستراسيون. انا خدمت رياضيا، خدمت يعني داك الشيء مشيت لوجيكمون راه 100% غيقدر يكون شي ريزونمون اخر. دونك لا كونكلوزيون فينال هي ان هي ان اوميغا هي ا و كا هو شحال هو 3 sur 4. داك لو رابور غيكون هو اكزاكتومون هو 3 sur 4. داكوغ فوالا. دابا بلاتي بنتريتيو داك الجواب ديالك اللي قلتي لي، قلتي يا استاذ on a AD égale à 3 sur 4 AB et AE égale à 3 sur 4 AC. Oui. Oui, يقدر يكون جواب مقبول. عندهم نفس لو رابور لو رابور ونفس هذا اكزاكتومون. فوالا كتحول لومونتيسي حسن تري بيان. دونك سي الوغ نقدروا حنا نعتبروا كاع حنا نديروا واحد القضيه، نعتبروا الاش 1 لومونتيسي مثلا دو سونتر ا دو رابور 3 sur 4. راه هاد سي هاد او بتكون ليماج باغ لا ميم هومونتيسي. دونك لا ميم هومونتيسي كتجمعهم بجوج. دونك راه سي فوالا عندهم لو ميم سونتر وعندهم le même rapport, exactement. Voilà. Donc, on a déjà répondu là de la question. أنا جاوبت عليهم جوج. يعني في آن واحد براهنت أنا على en même temps بأن أوميغا هي A وبأن K هي 3 sur 4. Alors, on passe à la question suivante. La droite qui passe par E. إذا خصنا نديروا واحد الشكل هنايا، خصنا نديروا شي شكل يكون مزيان. صافي يلا اسمح لي انا سي 2 سي لا كيسيون 2 ا بي سي. ناخذ نشوفوا بعدا ا سي خص يكون فيها 4 تقريبا، ا بي 4 دونك ا سي 4 تري بيان. فوالا لا يجي ريكتونغل، انا ما بغيتش ريكتونغل. سي بون je m'entache sur les cas particuliers. Les cas particuliers sont dangereux. Donc, elle dit A, B. Non. Oui. A, B et C. C'est bon. بالنسبة ل A D égale 3 على 4 AB 3 على 4. Donc, هذه هي D. E AC 3 على 4 1 2 3 على 4. C'est E. Très bien. Très bien. Maintenant, la droite qui passe par E est parallèle à DC. Parallèle à DC. Donc, je dois relier DC. Voilà. نديرو شي voilà باش يبان. Parallèle, la droite qui passe par E et qui est parallèle. غالبا غيقول لك coupe etc. Oui, coupe AB en F, exactement. Coupe AB en F. Donc, elle dit F. Déterminer l'image de DC par H. Yalla. Alors, déterminer l'image de DC par H. كيفاش غنديروا ليها سي انس؟ انا بينت بان خصنا نبينوا بان بلومونتيسي اش خصنا نبينوا بان اش دو او تيغال سي و اش دو اف تيغال دي، ولكن داك اش دو لا و اش دو تي تيغال اف. ولكن حنا في السؤال الثاني عطاونا باش نبينوا بان اش دو تي تيغال اف. ما عرفتش. فوالا
دونك ما يمكنش نخدم انا بالتمرين فوالا بسؤال مازال ما بينتوش. Déterminer l'image de DC par H. L'image de DC. شنو هي l'image اللي عندي دابا انا في هاد الجوج؟ عندي l'image de C هي E. ايوا. الوغ الى عندنا الباراليليزم. فوالا هادشي اللي بغيت نقول لك. فوالا نستعملوا هذيك المساله ديال صوره مستقيم بواحد التحاكي هو ولا نقولوا بان لوموتيسي كونسيرف لو باراليليزم مثلا. وي داكور. وي وبما ان هذوك سون باراليل راه دونك 100% دونك لا دروات او لا ليماج ديال ديك لا دروات هي لا دروات اللي بتكون باراليل ليها وبتكون دايزه من او. وشكون هي لا دروات اللي باراليل ليها ودايزه من او؟ هي لا دروات او اف. داكور. وي فوالا اذا شنو غادي نديرو هنا في لا ريبونس؟ شنو نقولوا؟ اون بلاتي H de C est égal à E. بلاتي اون سي h de c égale à e exactement. Très bien. h de c est égal à e. Et EF et TC sont EF est parallèle avec TC. لا بلاتي خصنا نغوفورموليوها مزيان. خصنا نديرو واحد الغوفورمولاسيون. حنا عرفنا دونك دي سي و سي فوالا سي اون او. Très bien. Merci. Alors, voilà, on a H de C, il y a E. Et on sait que l'homothétie conserve le parallélisme, conserve. l'homothétie عندها مشكل واحد هو المسافات. اش كدير لهم؟ كتكبرهم وتصغرهم. اما هي conserve tout. Les transformations en général, les transformations conservent tout, conservent le parallélisme, conservent les angles, plusieurs d'angles, conservent la perpendicularité, l'intersection, l'alignement. Il a deux droites séquentes. Il a l'image de la droite ou l'image de la droite. هاد le point هذا هو l'image ديال هاد le point d'intersection. Exactement. يحافظ هاد مهم هاد الخاصيه ديال الحفاظ على التقاطع. Alors conserve le parallélisme. Donc l'image de la droite DC par H, c'est quoi? Et la droite passons par E لان حنا عرفنا ايماج وحده من هادو. دونك 100% l'image ديال C هي E. دونك 100% ديك l'image la droite image غدوز من E. Passons par E et qui lui est parallèle. Voilà. شكون هي هاد لا دروات هادي؟ شكون هي اللي دايزه من E parallèle دي C؟ هي لا دروات EF. Voilà. D'où l'homothétie ديال DC ديال لا دروات دي سي بتكون هي او اف. ولكن اتونسيون هذه ما معنيتهاش بان دابا حنا راه استعملنا هذا اف هذا باش نسميو لا دروات. ولكن هذه لا تعني ان راه بما ان السي ليماج ديالها هي او هذا لا يعني ان راه دي 100% راه ليماج اف. اذا il faut le montrer. صافي. حنا يستعمل كون كان عندنا بلاتي وكون كان عندنا ايماجيني كون كان عندنا شي بوين اخر في هاد لا دروات. مثلا كان عندنا بوين جي هنا غادي نديرو لا دروات او جي. واش يمكن لينا نقولوا بان ليماج دو دي هي جي؟ لا ما يمكنناش. لا. يلا ندوزو السؤال. montrer que h de d est égal à f maintenant. علاش نخدموا بالطاليس فيكتوريال. حسن جدا. très très bien. h de d est égal sur le triangle ADC. On a AE est égal à 3 sur 4 AC. Et F est parallèle à TC. اسمح لي نقي غير رقم السؤال. برافو حسن جدا.
قلت لي بان on a A E est égal 3 sur 4 à C. حسن on a. وشنو هو la projection la projection sur quelle droite parallèlement à quelle droite? Sur la projection sur la droite AB. AB parallèlement à DC. ADC exactement. انت شوف هي دوك لي باراليل اللي كثار باراليل عندك هما اللي غيوريوك الباراليليزم او لا ديريكسيون ديال لا بروجيكسيون كتسمى. دونك الاسقاط غيكون على AB. Alors et on considère غادي نقولوا et on considère la projection sur AB parallèlement à DC. يلا نعوضوا كل نقطة شنو هو البروجيتي دو A غادي نحتاج البروجيتي دو A غنحتاج البروجيتي دو E وغنحتاج البروجيتي دو C. وي يلا شنو هو البروجيتي دو A حنا تنسقطوا على هو نفسه très très bien voilà لأنه déjà il appartient la droite. شنو هو البروجيتي دو E هو F. إلا بينا نديروا ليها فوالا جوستيفيكاسيون غنقولوا EF est parallèle à EF est parallèle à DC و EF يعني كوب هاد لا droite AB في F دونك F بتكون هي البروجيتي ديالو. فوالا وشنو هو البروجيتي دو C؟ هي C. لا هي D. هي D. Très bien. Voilà. Donc Thalès vectoriel AF est égal à 3 sur 4 AT. Très très bien. Voilà. كيعطينا بان الى عوضنا دونك AF est égal 3 sur 4 AD. Voilà. Et ceci donc équivaut à dire que l'image de donc là ça fait il y a l'image donc l'image de D بتكون هي F. وحنا montré voilà ce qu'il fallait démontrer exactement. Très bien. Alors, soit IJ des milieux, voilà les milieux respectifs de DC et EF, IJ les milieux respectifs des segments DC et EF. DC, DC, EF, IJ. Donc, on a les milieux, donc on a milieu, on a milieu. هي شنو مطلوب منا؟ بينوا بأن A et J sont alignés. sont alignés. غيكونوا alignés هذوك الثلاثة. دونك خصنا نقادوهم باش يكونوا alignés. Voilà. Donc شنو نستعملوا هنا à votre avis؟ حتى هي خدمت بطاليس. واش ما يمكنش نستعملوا مثلا لومونتيسي لي تكنيك دو لومونتيسي ولا ايجي طاليس كيفاش درتي لها هما راه بغاو غير التريونغل بينت بان غنخدم بطاليس فيكتوريال باش نبين بان ا جي تيغال 3 سور 4 ا اي كيتشاركوا في نقطه اللي هي يعني سون اني وي مزيان ولا اوترومون نقدروا نستعملوا شي حاجه اخرى لان شوف هنا راه بينا لومونتيسي حنا اون سي كو لومونتيسي كونسيرف l'alignement des points d'accord et conserve le milieu aussi افكار ما مزيان في هذه المساله هذه ديال conserve le milieu conserve l'alignement alors بلاتي غادي ناخذوا دوك حنا غادي ناخذوا دوك لي بوين كاملين اللي عندنا ليماج دو دي هي اف و ليماج دو سي هي او ياك وي d'accord alors on a l'image de D il y a F et l'image de C il y a E بهذيك لومونتيسي
انا بغيت نبين بان بغيت نلقى واحد لوموتيسي اللي بحال بنلقى بحال قلتي ليماج دو اي هي جي او ليماج دو جي هي اي بهذيك لوموتيسي واش نقدر نلقاها بلاتي دي اي اس سي الو شنو هو دونك ليماج ديال لو سيغمون دي سي تي سي شنو هو و ليماج اف هو او اف راه انت غادي تفهمني سير معايا غير بشويه ها انت شوف غادي ندير لك انا واحد لو شيما ساهل وغادي تعرف ها انت ليماج ديال هاد الدي سي زعما il conserve le milieu. اكزاكتومون دي سي هي او او و اف وهادو راه بثلاثه راه اليني مع هادي راه اليني هنا او اف وهادي راه اليني مع بثلاثه اليني مع او داكوغ الوغ دونك ليماج ديال هاد لو سيغمون هذا صوره هاد القطعه شي القطعه شو وقع لها تصغير بثلاثه على 4 تضربات في 3 على 4 لو رابور اي انفيريور ا 1 دونك هنا ولا تيبان لنا الريدكسيون ديال هاد لوموتيسي سي اون ريدكسيون في هاد الحاله الوغ اسمح لي شنو غادي نقول puisque I est le milieu de DC راه ما معنى صورة قطعة هي هذه القطعة معنيته أن كل نقطة في هذه القطعة الصورة ديالها فين غادي تكون في هذه القطعة هذه داكور ولكن بالضبط كي قلتي لي انت تري تري بيان لو ميليو دونك الا خدينا لو ميليو ديال هذه القطعة ليماج ديالو شكون هي بالضبط غتكون اكزاكتومون لو ميليو ديال هذه القطعة الثانية لأن l'homotétie, les transformations conservent le milieu. Alors, puisque E est le milieu de DC, donc, I', l'IA H de I, l'IA l'image de le point, sera quoi? Sera le milieu de quoi? Sera le milieu de EF. Donc l'image ديال I غتكون هي le milieu de F. وغادي نكتب هنايا غنقولوا car l'homotétie conserve le milieu. Voilà. صورة هذه القطعة أي نقطة هنايا شوف واحد القضية تري سامبل بغيتي عندك نقطة هنا مثلا ناخذ هنا النقطة جي بغيت ليماج ديالها بلوموتيسي يسوفي باش نربطها بأ l'intersection 100% بتكون هي جي بري دونك اون بارتيكولي لو ميليو فوالا وشكون هو لو ميليو ديال او اف لو ميليو ديال او اف هو جي ياك اذا غادي نقولوا جي اي لو ميليو دو او اف دونك هاد لو بوين اي بريم اللي قلنا حنا سميتو اي بريم شكون هو ما يمكنش يكون قطعه عندها بزاف ديال لي ميليو فوالا دونك اش دو اي بتكون هي جي دونك ليماج دو اي بتكون هي منطبقه مع جي فوالا ولكن غادي يقول لي واحد استاذ واش علاقه هذا الشيء بالالينيمون سي عندها علاقه لوموتيسي اون سي كو لوموتيسي ديال الا كان ان بوين ام الصوره ديالو بلوموتيسي ام بريم كي كيكون ام و ام بريم و اوميغا كيكونوا اليني بيان سور فوالا دو غادي نقولوا هنا دو فينالمون شنو هو لو سونتر دو اش هو ا دونك ا غيكون ا مع اي مع جي سون اليني فوالا سكي فالي ديمونطري اتفقنا وي فهمتي اش درنا دونك بينت بان شوف بينت بان هذه القطعه دي سي الصوره ديالها هي او اف دونك بما ان اي هي الميليو ديال دي سي دونك غتكون صورتها هي لو ميليو نيت ديال او اف اللي هو جي دونك اش بينت بان اش دو اي هي جي وبما ان اش دو اي هي جي دونك بثلاثه غيكون اي مع جي مع
ديما لو سونتر اللي كنبدا بارابور ا لوي دونك يكون هو ا. وفي الحقيقه راه داكشي علاش انا فضلت انني نسجل هاد لا فيديو باش انا اللي بغى يرجع ليها من بعد. راه هاد لا فيديو كتسجل صافي داكوغ. يلا نكملوا التمرين الاخر. ياك بايتي انس طولت عليك شويه في الخدمه. لا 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 ماشي مشكل. راه داكشي علاش ما عرفتش انا بغيت نخدم معاك التمرين الاخر نشوفوا الا كان شي واحد انتريسي، الا كان شي واحد باغي. لا ماشي مشكله هاجر ديتوش. وي هبه اي تعيات. نشوفوا هبه راه رفعت صبعها. شكرا انس. ميرسي بوكو. ميرسي ولدي. مشكل. ميرسي بوكو. هبه سلام أستاذ. تكملي معايا التمرين الاخر. داكور متر. خدمتيه في الدار. خدمته. صيفطتي لي شي حاجه شتا قبيله تبارك الله عليك. ميرسي. يلا نبداو بسم الله. Exercice 3 donc soit A B C D un carré, le centre O et S le sommet de l'espace situé à l'extérieur du plan ABC, etc. tel que SB. On a juste les angles droits. Oui. فوالا هادشي المساله كنتعلموا ديما لا ليكتور ديال لي دوني لان لي دوني كيكونوا دائما سواء يجي دي ميليو ريسبكتيف. فوالا des segments. Déterminer l'intersection des plans SBD et SAC. Alors, deux plans. Donc, oui. إما يكونوا parallèles إما يكونوا séquentes إما يكونوا إلا كانوا séquentes إلا كانوا متقاطعين. يكونوا متقاطعين فاش؟ Deux plans. Une droite. Droite. Très bien. Ça fait? Oui. Déterminer l'intersection de deux plans SA. يلا دوك شكون هي هاد لا droite هادي؟ حنا كنعرفوا واحد لو بوان كيدوز من هذيك لا droite. كيدوز منها لا droite. اس باينه وضوح الشمس. لان عندهم هاد لي دو بلون عندهم ان بوان كومون اللي هو اس. دونك تيبقى لينا نلقاو لوتر بوان اس بي. وعندنا بي دي و سي سون كوبلانير اي نون باراليل. شكون هما؟ دونك سو كوب اون او. اسمحي لي شكون هما؟ بي دي اي سي. اييه سون كوبلانير non parallèle. Très très bien. Donc se coupe en haut et O O appartient à BD. Bravo. Donc O appartient à SBD. Très très et bien. on a O appartient à AC. Donc O appartient à SAC. حسن جدا. Très très bien. واخا بلاتي نوضح للزملاء ديالك الا ما فهموش. ها انتم لاحظوا معايا هذا لو تريونغل هذا شفتوه. المهم حنا لو بلان ديالنا غيكون المستوى ديالنا المستوى الافقي غيكون موافق مع هذا لو تريونغل ولكن هذا لو تريونغل راه ماشي فقط المستوى نقدروا نمددوه. داكوغ فوالا وغادي ناخذ افيك اون اوتر كولور. غادي ناخذ لو تريونغل الاخر. فوالا تري بيان. لاحظوا معايا باين لو بوين اس سي ان بوين كومان. دابا هبه بينات بان او حتى هو بوين كومان. كيفاش بيناتو بوين كومان؟ قالت لي يا استاذ بما ان او تنتمي الى القطعه بي دي لان او مركز سي لو سونتر دو كاري دونك او هي لو ميليو كاع. حنا راه لو ميليو ماشي تنتمي سي لو ميليو اكثر من تنتمي. الوغ اون اي ابارتيان ا بي دي اللي هو براسو انكلو في اس بي دي في لو بلان اس بي دي. Et on a O appartient aussi l'AC اللي هو براسو كاين ضمن اس ا سي. دونك او تنتمي غادي تنتمي لهذا لو بلان وغادي تنتمي لهذا لو بلان. اذا او راه حتى هي نقطه مشتركه بين هاد جوج لي بلان هادو اللي بلو فيغ اي لو بلو روج. داكوغ ياك هادشي اللي قلتي لي دابا هبه ياك شرحت مزيان الفكره ديالك وي ماتر ياك. يلا اون فا دونك فوالا هنا لقينا النقطه الثانيه. لقيتي النقطه الاولى النقطه الثانيه دونك لانترسيكسيون بتكون هي هاد لا دغوات اللي غادي نرسمها دابا. اس او. فوالا هي اس او. حسن جدا. تري بيان.
Donc, je vais la tracer. Voilà. Donc, voilà. إذا هذوك الجوج les deux triangles donc ولا les deux plans اللي كاين في هذوك les deux triangles غادي تلقاو لنا في اس او. إذا deuxième partie, pardon, partie rédaction maintenant de la réponse, exercice 3. Exercice 3. C'est la question 1. Alors, qu'est-ce qu'on va dire? On va dire on a S, c'est évident, on a S appartient à l'intersection de S, SAC et SBD. Oui, SBD inter SAC. Voilà, partie à l'intersection. Alors, et d'autre part, ومن جهة أخرى لدينا O تنتمي للقطعة BD أو للمستقيم BD اللي هو inclus في le plan SBD. Voilà. و أيضا تنتمي إلى القطعة أو la droite AC اللي هي incluse في le plan SAC وكي لي ريغولي أستاذ وعلاش؟ علاش؟ لأن اون droite إلا عندك جوج لي بوان في ذاك لو بلان راه لا droite كلها في ذاك لو بلان. داكوغ ما يمكنش تخرج على لو بلان. فوالا غادي نقولوا دونك او حتى هي كاينه في الانترسيكسيون ديال اس بي دي مع اس ا سي. غادي نديروا هنايا 1 et 2. De 1 et 2, on constate que donc غادي نكتبوا directement SBD le plan inter SAC est égal à la droite SO. Voilà, très très bien. Voilà. Il y a la droite les deux amlost. Voilà. Yeah. On continue. Montrer que les deux plans se coupent suivant une droite delta que l'on déterminera. Donc, on a SAB différent de SCD. Et SAB, Malo différent de SCD. علاش pourquoi انت باش زعما تبينهم راه فريمون كيتقاطعوا ماشي منطبقين ياك بتحيدي الحاله ديال الانطباق. تري بيان. دونك يسوفي باش نبينوا انه واحد لو بوين ما كاينش في واحد لو بوين هذاك لو بلون الاول ما كاينش في لو بلون الثاني. وي دونك شكون هو مثلا اس سي تي ناخذوا مثلا وي. دونك شوف سي كلير بان هاد لي دو بلون هادو A B S A B مع S C D الوجهين هادو ما منطبقينش. يلا كونتينيو. On a S appartient à SAB et S appartient à SCD. موي عاود ثاني مره اخرى. هي ensuite on a BA parallèle à CD. DA parallèle à CB. BA parallèle à CD. BA est parallèle à CD, exactement, oui. Oui. Et BA inclus dans SAB et DC inclus dans SCD inclus dans SCD. Voilà. شنو هو لو تيرم باش خدمتي هنايا؟ هنايا بان ليا غير خاصني ندير الانتماء بحال هكا باش نبين انهم كيتقاطعوا في ديك واخا انا شوفي انا غادي نعطيك انا واحد لا بيست. شوف نعطيك انا واحد لا بيست وانت اللي غتمشي عليها صافي بنتي. ها انت شوفي ايكوت. الا عندنا دو بلون متقاطعين جو سوبوز بان لو بلون الاول ديالي هو هذا داكو. لو بلون الاخر نفترضوا هكا داير. هذا تسمى لو تيوريم دو توا. لو توا هو السقف، مبرهنة السقف تقول باللغة العربية. وي. لو تيوريم دو توا اش كيقول لك؟ كيقول لك إلا عندك جوج لي بلون متقاطعين ويبقى واحد المستقيم، ها هو المستقيم اللي متقاطعين ويبقى هو هذا، شتيه؟ جوج لي بلون كيتقاطعوا بحال شي كتاب مطوي، لاحظتي بحال شي كتاب مطوي. وي. إلا فوالا إلا عندك جوج لي دغوات
alors juste les droites واحد في هذا لو بلون باراليل مع واحد اخر في هذا لو بلون الاخر غادي يكونوا باراليل مع حتى هذاك اللي كيقطع اللي فوالا كيقطع قلتي عندنا اكزاكتومون الوغ دابا انت اللي بغيت نطلب منك هو انك تجسدي لي هذا لو تيوريم في هذا لو كان اللي عندك دابا الوغ شكون هما لي بلون اللي عندي شكون هما هاد لي بلون دابا حنا بغينا التقاطع ديالهم هنا هما هاد لي دو دروات اللي غنخدم بهم هنا هما اللي غيحددوا لي اكزاكتومون هاد لا ديريكسيون ديال هاد لا دروات بي او سي دي بي ا مع سي اش دي بلاتي اسمح مع لي سي دي اسمح لي غادي نحيد لي كولور باش ندير لي كولور عاوتاني من جديد بلاتي ماشي هادي اس سي دي دونك ها لو بلون الاول ها هو سي دي وي وها لو بلون الثاني اللي هو اس ا بي ياك اس ا بي alors à votre avis عطيني دو دروات في هاد لي دو بلون باراليل باينين اللي باينين لك تي باراليل بي او سي دي تري بيان بي ا سي دي اذا بما ان هاد بي ا سي دي باراليل غيكونوا باراليل بجوجهم مع اش عاوتاني مع لا تروازيام دروات اللي هي اش troisième droite اللي هاد كتمر من او لا ماشي اللي تتمر من او لا تروازيام دروات اللي غيكونوا باراليل ليها هي الانترسيكسيون اللي بغينا هي الانترسيكسيون اللي بغينا اذا ا بي و سي دي بما انهما ا بي كينتمي لهذا البلون و سي دي كينتمي لهذا البلون وبجوجهم دونك غادي باراليل يكونوا دونك جوجهم غيكونوا باراليل مع لهذاك دلتا اللي تنقلبوا عليه حنا داكور وحنا كنعرفوا ان بوان من هاد الدلتا راه قلتيه لي دابا شكون هو ان بوان اللي كينتمي لهذا التقاطع او لا اس اس فوالا اس نساي او راه فات مع التمرين السؤال الاول يلا دابا tu peux me définir هاد لا droite دلتا شكون هي c'est la droite qui passe par donc chauffez اسمحي لي une droite est définie par un point plus une direction oui la droite qui passe par S est parallèle à BA très bien voilà exactement donc la droite بتكون هي هذه راه هذا هو التعريف تتسمى لا ديفينيسيون فيكتوريال لا ديفينيسيون التعريف المتجهي للمستقيم المستقيم ماشي بالضروره نعرفوه بجوج نقاط اللي مهم في المستقيم تعطيني نقطه كيمر من نقطه وواحد لا ديريكسيون راه عرفتي ليا كاريمون وكنرمزوا ذاك المستقيم كنرمزوا ليه بهذا الرمز هذا صافي دونك شنو هي دلتا الا بغينا نكتبوها بهذه الكتابه هذه شنو نقولوا دلتا هي اش دونك غادي نقول سي لا droite passant par اش par s passant par S est parallèle à BA très bien يعني dirigé par le vecteur BA ولا AB بحال لان لو فيكتور AB ديريكتور و BA تا هو ديريكتور دونك ها هو دلتا شتي دونك الا بغينا نرسموه دابا يمكن لينا نرسموه بكل فرح دونك شنو بيكون هكذا ها لا دغوات AB شتيها ها لا دغوات دلتا شتيها ياه شوف نقول لكم واحد القضيه واحد السر كاع نتوما ها انت هاد لو بلون اللي ممثل بهاد لو تريونغل هذا علاش انا بنخدم بالتريونغل نقدر نمددو نقدر ندير ليه التمديد يعني البرولونجمون نقدر نردو يولي ان كاري هاك ايه هو الشرط انك تكون انت محافظ على نفس لو ميم نيفو دابا اسمحي لي هاد التمديد اللي درت لاحظتي بحال جبدتو من الجناب هذاك التريونغل اس سي دي est-ce que le plan est changé non c'est le même plan لان c'est la même surface راه قابله للتمديد صافي ها انتم de même je vais faire pour l'autre ها انتم الاخر حتى هو الا مددتو دابا غيبان لكم كلير فوالا لاحظتوا طادون غادي يكون هذا غيكون جاي هنا اتونسيون وهذاك الاخر هذا غيتم جاي هنا ايوا دابا جو بونس سي كلير بحال عندك جوج ديال الكارت عرفتوا دوك لي جو دو كارت
دوك لي كارت ملي كيجمعوهم كيديروا كارت فوق كارت فوق كارت فوق كارت وي ميتر. كيحاولوا يديروا ليكيليبر يحطوهم كاملين. دونك بحال زدينا واحد جوج لي كارت مع بعضياتهم. دونك فين غيتلاقاو في ديك لا دغوات اللي الفوق. دونك سي جوست بور بروفي لا ريبونس. واش واضحه هبه؟ واضح الاخرين؟ جيسبر وي يكون واضح. جيسبر يكون واضح. دونك هذا لو تيرم دو توا راه مهم بزاف، تحديد المستقيم ديال التقاطع. وهذا راه فيه واحد لو نيفو شويه الصعوبه، انك انت اللي كتلقى ديك تتبني ديك لا دغوات. دونك ثانيا يلا اون فا ميتون لا ريداكسيون فا باسي. الوغ يلا نرتبوا شويه افكارنا. يلا عطيني الفكره شنو غادي نكتب. الله يرضي عليك شنو نقولوا؟ اون ا دابور اون ا اس appartient l'intersection appartient S. Oui, à SAB, SB inter SCD. SAB SCD. Mettre SAB SC. بلاتي SAB هنايا. لا هو ماشي SAB SAB exactement. Effectivement SAB. Voilà. D'une autre part. On a BA parallèle à CD. يلا شوف غادي نجمعوا لي كونديسيون كاملين هنا. غنقولوا BA BA parallèle à CD. ACD. AB est inclus في هنا واحد فيهم في SAB. SAB et CD est inclus في Voilà. SCD. Très bien, est incluse voilà في SCT. Donc الثلاثه هادو implique d'après le théorème de Toit Oui. مبارنة السقف كتقول لي بان AB غيكون باراليل مع CD غيكونوا باراليل مع داك دلتا اللي هو سماوه لينا الانترسيكسيون. Oui. Voilà. D'où finalement donc شكون هي دلتا؟ Il y a donc la droite qui coupe S qui passe et par la S. passante qui passe par S est parallèle à AB. Très bien. Et parallèle à AB ou la CD? Très bien. Oui. Donc c'est la droite passant, mais chez passante, passant par S et parallèle à AB. Ou là, nous pouvons directement le delta. Delta, c'est la droite D. Pardon. C'est la droite DS موجه بالمتجه AB. Autrement dit. مزيان. Voilà. Très bien. يلا on passe. راه هو هذا اللي الفوق، الشيء هو هذا اللي رسمت هنا. دلتا. واحد. Colonne déterminée, مزيان. Montrer que les deux plans IJK et BCD sont parallèles. Donc on a I. اسمح لي واحد القضيه هبه الله يرضي عليك. واحد المساله هي في هذه لا كيستيون راه ما كتبتش واحد الجواب لان دايرين ان دومي. هذا الشيء اللي درت انا راه هي ان بوان. الوغ ديال اش هاد دومي؟ هاد دومي لان لاحظي معايا في السؤال كاتبين montrer que les deux plans se coupent suivant une droite. يعني بعدا خصنا نبينوا بعدا انهم تتقاطعوا وفق مستقيم. هي ديك اللي قلتي لي في الاول. ne sont pas égaux. دونك انا كيفاش فسرناها؟ قلنا il suffit d'avoir un point اللي كاين في هذا لو بلون اللي ما كينتميش لو بلون الاخر. دونك باش نقولوا بان sont des plans qui ne sont pas superposables ما مطابقينش. اذا عاد قال لك كولون ديتيرمينغا. دابا حنا راه علاش جاوبنا، علاش كتبت انا دابا جاوبنا على هاد كولون ديتيرمينغا. اتفقنا؟ يلا troisièmement montrer que vas-y continue. Donc montrer que les deux plans IGK et BCD sont parallèles. Très bien. Donc on a I et le milieu de SA. Et G et le milieu de SD. Très bien. بلاتي Donc IG. هادشي خصني نزرب عليه دغيا لان عندك انا تيبان لي من الاول هي كتبداي صافي. دونك troisièmement بتخدمي ب toutes les propriétés ما عليناش. Troisièmement, on a, on a I, c'est le milieu de quoi? SA. Le milieu de SA. Oui, ensuite, J. Et J, le milieu de SD.
Voilà, Oui. le milieu de SB. D. D. SD. Voilà, D. Donc, IG est parallèle à AD. Très bien. Donc, IJ IG. voilà, est parallèle à AD. هذا كيتسمى le théorème des milieux. درتوه في الكوليج. في مثلث فوالا كل مستقيم يمر من منتصفي ضلعين يكون موازيا للضلع الثالث. درتو هذه الخاصيه هذه كتسمى لو تيوريم دي ميليو معروف في المات. يلا ensuite. Et on a K et le milieu de SC. Ah, donc JK est parallèle à CD. Oui. K est le milieu de SC. Donc, IK est parallèle à AC. Très bien. Donc, IK. ايوا بلاتي نجمعهم حنا كاع مالنا حنا نديروا واحد فوالا نديروا واحد لا كولاد ونقولوا دونك ونديروا واحد لا كولاد اي كا اي باراليل اي جي كا ماشي اي كا جي اي كا اي باراليل بلاتي جي كا اي باراليل ا سي دي. اها ensuite alors حنا بينا نبينوا جوج لي بلون باراليل. كيفاش يمكن لينا نبينوا بان جوج لي بلون باراليل d'après le cours اللي درنا الحصه اللي فات؟ il suffit de trouver deux droites séquentes في هذا يكونوا باراليل deux autres séquentes ياك؟ Oui, maître. اتفقنا؟ فوالا. Oui. دونك شكون هما دوك لي دو droites اللي كاينين في اي جي كا لي سيكونت اللي غنعتبرهم هادو؟ IG. Oui. فوالا غادي ندير دونك غادي هذا هو اي جي وهذا جي كا. وشكون هما لي دو زوتر دغوات؟ هما ا دي و سي دي. فوالا وبيسكو هذا باراليل هذا وهذا باراليل هذا دونك راه لي دو بلون غيكونوا باراليل. صافي؟ ياك هادي هي الفكره ديالك ولا عندك شي فكره اخرى؟ لا هي هادي. Tu as une autre idée؟ واخ Non. اتفقنا دونك بلاتي اسمح لي سي بون. Alors, كيفاش غادي نفسروها؟ غادي نقولوا on a en résumé غادي نقولوا en résumé EJ et JK 150. 150, très bien, 150. Bien sûr, EJ et JK sont incluses sur le plan IJK. C'est clair. Et leurs lettres, leurs points, leur extrémité. Et ensuite, la même chose, AD, voilà, AD et CD 150 aussi. Le point d'intersection d'Yellow D 150. Ensuite, AD et CD sont incluses sur le plan ACD. Voilà. Et de plus, donc, متقاطعين كاين في هذا لو بلان وهاد جوج متقاطعين كاين في هذا لو بلان. Et de plus, هاد لي دو هادو كل واحد فيهم متوازيه مع une autre droite في l'autre plan. Donc, les deux plans sont... Voilà. Donc, d'où, finalement, les deux plans sont parallèles. IJK, IJ et K est parallèle à ACT. Très, très bien. Voilà. Donc, ce qu'il fallait démontrer. C'est le raisonnement mathématique. بدا مع la géométrie. الأساس ديالو في مات les Grecs. Montrez que SB est perpendiculaire à la AD. Donc, S. لا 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 هنا درت خطأ. علاش هذا الخطأ اللي درت ماشي perpendiculaire SB. ما يمكنليش نقول perpendiculaire. علاش؟ لأنهم ما متقاطعينش. دونك خصني نقولوا orthogonal. Orthogonal.
Voilà, orthogonal, de droite. Oui. Donc, علاش SB est orthogonal à la AD. غادي نقولوا لحقاش عندنا SB est perpendiculaire sur BA et SB عندنا perpendiculaire sur BC. Donc SP est perpendiculaire على le plan كامل اللي هو ABCD. برافو عليك، حسن جدا. عندنا AD كتنتمي ل ABCD. Donc SB est perpendiculaire على orthogonal Très très bien. مع AD. حسن. Donc la situation غادي نديرها بحال هكا. عندنا لا دغوات دايره بحال هكا وعندنا واحد لا دغوات دايره هكا. الوغ دابا انت يا هبه بينتي بان هاد لا دغوات بيربونديكولير مع تو لو بلان، اورتوغونال مع تو لو بلان. كيفاش؟ يكفي نلقاوها اورتوغونال مع جوج لي دغوات كاين في هاد لو بلان، يعني مع لو بلان كامل بي سي و ا بي. صافي فوالا اللي هما بي سي و ا بي. علاش اون دغوات ما كافياش؟ علاش اون دغوات ما كافياش؟ غنقول لكم علاش. الوغ ناخذ هاد لا سيتوياسيون هادي، شوفوا معايا. ناخذ هاد لا دغوات هادي دايره هكا، وهاد لا دغوات اش غادي نديرو؟ غادي نميلو نعسوها هكا، نميلوها هكا هاد لا دغوات. لاحظوا معايا هاد دو تيل سورت ان تبقى عندي هاد لونغل هذا يكون دغوا. راه ممكن نديرها ولا ما ممكنش نديرها. بحال مثلا هاد المثلث هذا بحال ميلناه واحد شويه، هو راه قائم الزاويه. دونك بلاتي دونك هاد لا دغوات راه بيربونديكولير مع هادي، ولكن واش هاد لا دغوات بيربونديكولير مع لو بلون كامل؟ لا ما لا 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 ماشي بيربونديكولير. ها هي دونك ما غاديش تكون بيربونديكولير مع باينه. دونك باش تكون اون دغوات بيربونديكولير غادي خصنا نلقاو دو دغوات، خصها يكونوا جوج لي دغوات ماشي وحده ما كافياش. دونك يلا باش نفينيو شويه. دونك اس بي perpendiculaire. يلا s'il te plaît, donc répète ce que tu as dit quatrièmement. D'accord. Donc on a SB est perpendiculaire à BA. Très très bien. C'est clair. Pourquoi? Parce que SB d'après les données, SB est perpendiculaire à BC. Voilà. وغادي نكتب بحال هكا، غادي نقولوا اسمحي لي، وغادي نقولوا هنايا A B et BC inclus في لو بلان ABC. ABCD. دونك هادي بتعطينا بان لا دغوات اس. شتي الترميز الرياضي كيسهل علينا. دونك هادي بتكون بيربونديكولير لو بلان كامل. Or puisque la droite AD est incluse في la droite ABC في le plan ABCD, donc SB est orthogonal sur AD. Très très bien. Voilà. السؤال علاش AD est incluse كاع الا بغينا باينه. AD est incluse مع BC لان هذا سي ان كاري. داكور سي ان كاري. دونك هادي راه بيكون ان بلان واحد، ان سول بلان. دونك احنا بينا بان اس بي اورتوغونال. واش هادو كوبلانير في نظرك؟ واش كوبلانير اس بي مع ا دي؟ ماشي في لو ميم بلان. لا ماشي في لو ميم بلان اكزاكتومون. لان كون كانوا في لو ميم بلان غيكونوا متقاطعين، لان متعامدين ومتقاطعين. وي دونك متعامدين ولكن ما متقاطعينش. وي يكونوا بيربونديكولير اكزاكتومون. الا مددنا هاد ا دي كما بغينا ولا مددنا هاد ا بي كيما بغينا، ما عمرهم غنلقاو متقاطعين. واحد غادي هاك والاخر طالع الفوق وهابط لتحت. يلا اون كونتينيو لي دو ديرنيير كيستيون. يلا صبروا معنا باش بزاف. montrer que SB est perpendiculaire à IGK. Donc maintenant SB est perpendiculaire à ABCD. Exactement. Maintenant IGK parallèle à ABC. حسن جدا. Donc SB est perpendiculaire à IGK. Très très bien. Bravo. Le plan BCD راه هو لو بلان ABC، راه هو لو بلان ABD، نفس لو بلان بحال ABC هو بحال. تري تري بيان.
دونك هذا السؤال اللي يلا غادي نبداوه. دونك شحال قلنا الرقم ديالو 5A. cinquièmement A. 5. On a SB est perpendiculaire A, B, C, D. l'ABC. Perpendiculaire à ABCD. ABCD. سميها لا ABCD، انا ما عندناش مشكل، راه سي لو ميم بلان. ABCD. Et quoi encore? وعندنا ABC ولا ABCD est parallèle مع IJK. Donc, Et IGK parallèle à ABC. très bien. Donc, Donc, SB, SB est perpendiculaire à IG. حسن جدا. Très très bien. Voilà. Très très bien. لا تسمح لي ندير واحد البتيت كولور لهاد الكولوريات لي ريبونس. فوالا باش ما نصيفطهم لكم يكون داكشي بقى عندكم واضح. يلا فينالمون Donc, dernière question. ولا لا ديما تسكت تبارك الله عليك والله خدمتي داكشي زوين. دونك بقات لينا ديدوير كو اس بي دي اي بيربونديكولير دو بلون متعامدين. عندنا اس بي كتنتمي ل اس بي دي appartient à فوالا اي تانكلو حتى اون دروات ما inclus. كنقولوش ابارتيان، فهمتي؟ Ah. لا دروات سي براسا سي ان انسومبل، دونك براسا مجموعه نقاط. اها. ESP est perpendiculaire à IGK. Très bien, voilà. عندنا SBT différent de IGK. نعم. Donc SBT est perpendiculaire à IGK. Très bien, voilà. Donc باش نبينوا ان جوج لي بلون متعامدين بينا بلي اس بي راه كاينه في اس بي تي يعني. يسوفي باش نلقاو اش باش يكون عندنا دو بلون متعامدين. باش يكون عندنا دو بلون متعامدين لقينا هنايا يعني دو بلون، واحد مستقيم اللي ينتمي. هي واحد السؤال انا اللي عندي هو بلاتي اسمح لي لان بنشوف واش خدمنا بهذا واحد السؤال، واش خدمنا به ولا لا. لا ما خدمناش به، اللي هو هذا شنو هي اليوتيليتي ديال هذا السؤال؟ شي كنتسائل انا. دونك لان الاسئله خص يكونوا مترابطين انا كتعمل بيربونديكولير ولا اورتوغونال مع ادي. Voilà, pour montrer que deux plans sont orthogonaux. Qu'est-ce qu'il suffit de montrer? Il suffit de montrer بلي راه يعني داك لو بلان اولا اس بي تكون يعني perpendiculaire على داك لو بلان اللي فيه داك المستقيم اللي بغينا نبينو. فوالا دونك هنا في الحقيقه هذا السؤال هذا دونك اون با بوزون باش نخدموا به. الوغ اذكر باش نبينوا ان جوج لي بلان نقولوا ان مستويين متعامدين في الفضاء، جوج لي بلان سون نقدروا نقولوا perpendiculaire ما عندناش مشكل، orthogonaux. Pour que deux plans soient orthogonaux, il suffit que l'un des deux واحد فيهم يحتوي على مستقيم. شتي الا كان مستقيم واحد عمودي على لو بلون هذا، راه لو بلون كامل اللي شاد هذا المستقيم راه كله متعامد على هذا لو بلون هذا. داكور. دونك انا شكون هو فيهم اللي لقينا حنا واحد المستقيم اللي عمودي على الاخر؟ هو اس بي دي. لقينا بان لا دغوات اس بي متعامده مع اي جي كا، دونك لو بلون كامل غيكون متعامد. ياك هادشي اللي قلتي بحال العكس ديال الاولانيه. فوالا. دونك جو في ريكابيتولي هنا. دونك لقيت ليسباس لقيت ماشي مشكل، غادي نكتبها هنايا باش نختصر شويه ما نكثرش الصفحات. Alors c'est la dernière question, c'est 5B. Cinquièmement B. Oui. Alors on a qu'est-ce qu'on a trouvé?
va trouver que SB. Oui, quand tu inclus. pas. Là. SB inclus dans SBD. Très bien. Beta, SBT. Ah. Et quoi? Et SB est perpendiculaire à IJK. حسن جدا. Très très bien. Donc, les deux غادي يعطوني اش؟ أنه SBD Très bien. est perpendiculaire à IJK. حسن جدا. Très bien. ولا orthogonal بحال بحال. برافو. Oui. دونك هذا سؤال يعني في سطر واحد، ولكن شفتوا الغيزونمون كي كندير كنجمع لي كونديسيون في اكولاد وكنقول بما هذه دونك ها لو ريزولتا ديالنا اكسيتيرا. داكور فوالا. شكرا هبه، شكرا تبارك الله عليك. عمرتوا التوجيه؟ مازال عمرتي انت التوجيه؟ أنا لا يعني في السيت باقي ما تلقوش. باقي ما تلقوش. واخ ولكن قبل عمرت في الورقة. صافي مزيان تبارك الله. عمرتي سيونس مات؟ ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. تري بيان تري بيان. يلا سيغ سو راه جبنا لاصقه تبارك الله، راه خدمنا نيت اليوم وشحال هادي تكون راه هذاك الشيء واش خليت لكم انا الوقت باش تخدموا مزيان. صافي دونك على بروشين ان شاء الله، لا سيونس بروشين. عندكم شي سؤال في هادشي اللي داز؟ المهم دابا راه لا سيونس راه كتسجل وراه غادي نصيفطها لكم، يعني نصيفطها لكم في اليوتيوب. صافي واحد القضيه انا كندير في لي فيديو كنديرهم واحد لو تروك تيتسمى نون ريبيرتوريي، سيتادير الا دخلتي من غير اللين راه ما غاديش تلقى الفيديو. داكور دونك هذاك اللين اللي كنصيفط لكم في الواتساب هو اللي باش هو اللي غتلقاو به لي فيديو باش يكونوا اكسيسيبل ليكم نتوما. داكور لان نتوما اللي كتشاركوا معايا في هاد لا سيونس. داكور يلا سيدي شكرا جزيلا لكم كاملين. يلا نطلق لكم الصوت. يلا شكرا بزاف، واسمحوا لي طولت عليكم اليوم في هذا السيونس. شكرا. يلا بسلامة عليكم، بون سواري et à la prochaine. صافي يلا شوف نعاود نصيفط لكم عاوتاني اون سيري. كيسكو فو فولي. شكرا بزاف. صافي شوف انا عندي واحد الاقتراح كاع الا بغيتو نقدر نصيفط لكم انا واحد بحال ريزومي ديال العام. داكور نصيفط لكم واحد كنت درتها معهم العام اللي فات، كنا درنا اكزامان فيه تمرين بسيط، داكشي لي فونكسيون داكشي الاولاني اللي كنا قرينا في الاول. صافي ان شاء الله بحال نورماليزي خلاصه ان شاء الله باش نطلعوا بيان بازيو الخدمه. شوف الخدمه وغادي انا جو سوي سيغ اي سيغتان غتبان العام الجاي غيبان الفرق ان شاء الله. صافي شكرا بدر تبارك الله عليك. شكرا بدر، شكرا هاجر ديدوش. داكور هاجر ديدوش راه قلتي لي يا استاذ راه ما جيتش الحصه اللي فاتت، راه سجلت لك لي سيونس راه هما عندك تما، راه رميتهم قبيله في الليا. يلا ما عندكم حتى شي سؤال؟ صافي خليكم تمشيو تستراحوا مع راساتكم. يلا سيروا تستراحوا. السلام عليكم. يلا بون سواري. شكرا لكم كاملين بدون استثناء.